بالصحة وبالشفاء سي نجيب فرحات ومرحبا بك في داري دار. شنو احوالك؟ يعيشك ومرحبا بك في دارنا زاده. انت احنا مانيش بعاد برشا في سيتي جاردان ولا ها؟ جيران جيران. وقت اي وقت الكونفينمون نخرج على سقاي ونجي لحومتك هكا نتمشى غادي خاطر سي كالم سي بو. جنينه خلقها ربي جنينه، جنان بنت الري كانوا يسميوها قبل. بالحق كلها الجر الكلها نوار. اي جنان بنت الري، جاردان دو لا فيس دو روا. اي بان لو فيس دو روا. كيفاش باش نقدمك؟ تعرف نخمم قلت باهي اش باش تقول؟ مثقف، كاتب، ممثل، مخرج، مي سورتو لو غارون دو لا ميموار ناسيونال. قداش كل ما نسمعك تتحمس كي تحكي على تاريخ تونس ورجال تونس يا اخي من الصغرى هالغرام رجاء. من الصغر مع بابا الله يرحمه وينعمه، كان معلم وكان استاذ تاريخ في الصدقيه واستاذ عربيه. علمنا الشيء الوحيد اللي ورثته عليه هي مكتبه كامله نتاعو بما فيها لا غراند انسيكلوبيدي لاروس 1937. التوا ما زلت نتعلم منها في حاجات. رجاء انت صحابك يقولوا اي Le dictionnaire est un livre qui ne meurt jamais. اشريوا لي ديكسيونير. نحكي لك حكايه صغيره تحكونا. جا شيراك كالعام فواياج اوفيسيال، هزنا اوبان دلا ميسيوزيير السفير نتاع فرنسا لدار الجلد، قال باش تعشاو مع شيراك. فرحنا ما نعرفوش. عاد قام يحكي وانا قاعد بحذا برنادات مرته. نحكي قال لي dites-moi cher professeur, vous semblez plaire à ma femme. Qu'êtes-vous en train de lui raconter? Je lui raconte l'histoire des livres. قال لي mais quel livre? Le dictionnaire. Mon père m'a enseigné une règle. Acheter des dictionnaires, ils ne meurent jamais. C'est un livre qui ne meurt jamais. تلفت هو المينيستر des Affaires étrangères نتاعو Dominique de Villepin. Alors vous avez entendu, offrez des dictionnaires aux gens. Ne cherchez pas midi à 14h. Que suggérez-vous? Écoutez, la maison d'édition X achète, ou je ne sais pas, édite un dictionnaire par an. D'accord? Mais ça coûte très cher ici, en euros, ça coûte très cher. Donc, offrez-nous les revues, les vieux dictionnaires, pour que les instituteurs de Casserine, de Sfax ou de Gabès puissent acheter un dictionnaire et enseigner à leurs enfants, à leurs élèves, des choses magnifiques, et vous saurez que la langue française est sauvée. On ne peut pas sauver une langue sans dictionnaire. Eh bien, تعرف, au bout de quelques mois, تعديت المكتبة المعز تاع أصحابي. قلت لهم شنو هذا؟ قالوا لي جانا un lot de dictionnaires qui sont aux revues نبيعوا فيهم ب 12 دينار، بقعة 60 دينار. الناس الكل شرا ديكسيونير. أنا ولا هذاك الكادو دانيفرسير نتاعي. قلت لك راهو مسميين على المعلم، مسميين على التعليم، على الديكسيونير. نعرف حبك لبوك، وكل ما عملت لك انترفيو وكل ما حكينا ميم دون ان كادر بريفي ديما تجبد على بوك. للي ما يعرفوش الله يرحمه il a eu un destin tragique. قداش عمرك وقتها كي قتلوه؟ Pas seulement tragique, pas seulement, il a eu une belle vie qui s'est terminée par la maladie d'abord et puis par la prison. في الكومبلو نتاع 1962 في المؤامره نتاع 62 مع 4000 عبد يمكن. قداش قعد في الحبس؟ ما طولش، عاد اقل من 9 اشهر وتوفى ومات. لما حطوه في حبس تعيس برشا هكا. صاحبي صالح جابر لو فوتوغراف يعمل فيه في الفيستيفال دو فوتوغرافي دو غار الملح. نهبط نترعب، نهبط لي سوسول نتاع لو فور اسبانيول. هو سيتي ان فور اسبانيول اللي كان هذاك وقت فرنسا كان هو الباني، لو باني دو غار الملح، لو باني دو بورتو فارينا. وفيه سلاسل لتوا خاطر القانون وقتها يلزم العبد السجين يربطوه بسلسله في الحيط. عاد يحكيوا لي الجماعه اللي كانوا معاه في الحبس، يحكيوا لي كيفاش تربطوا في الحيط في الليل، ويبدا هو يضحك فيهم على خاطر يحكي لهم في الحكايات كيما انا قاعد نحكي تو. كيما انت كان جاي يشوفك كيفاش اللي يعرضك تحكي له حكايه سير مزور، ديما تعرف ايش تحكي وكيفاش تحكي وبارك الله عليك. انت
justement وليت أب مؤخرا معناتها tu as eu tes enfants à un âge on va dire un peu plus élevé que la moyenne Comme ونتصور les gens sages. فوالا ونتصور ان بليس تويما تبارك الله يهبلوا بنتك وولدك كيفاش رجاء فرحات في الدار مع صغارك معناتها كيف تحكي لهم وتخرف لهم و j'imagine la petite histoire du soir avec toi ça doit être un poème. والله مش نقول لك كلمة حق، هم اللي قاعدين يعلموا فيها مش أنا نعلم فيهم. على خاطر سيسي بنتي ولا مالك ولدي عندهم حكايات عمري ما كنت نتخيل اللي هما موجودين في الدنيا هذه. فهمني؟ مالك سورتو كي دون كيوريوزيتي توتال بهالاورديناتور وانترنت وسيسي بالايفون نتاعها وصاحباتها دنيا اخرى ما كنتش نعرفها بالكل. Ils sont en train de m'apprendre ce qu'est la jeunesse. وماذا بينا لو كان الكبار الكل يبداو يتعلموا شنو هو الشباب على خاطر ما نعرفوا عليه حتى شيء. C'est un continent inconnu. Inconnu totalement inconnu. ولزمنا شويه موديستي شويه تواضع وشويه écoute, un don d'écoute pour les comprendre et pour transmettre. مش برك انا نحكي لهم وانا نعلمهم لا c'est un va-et-vient permanent. Alors en parlant de jeunesse j'ai fait mes petites recherches عاودت سمعتك تحكي على قفصة واللي عملتوه في قفصة وكيفاش كنتوا عايشين غادي على جراري وتخلصوا 40,000 50,000 معناتها لا في دو بوام اما لليوم نتصور من اقوى الذكريات في مسيرتك الفنيه. Absolument. روحنا من البيكولو تياترو دي ميلانو. نحلم انا صاحبي وقتها صاحبي الكبير من الاذاعه فرج شوشان le grand producteur d'émissions. Il était absolument au courant de tout pour nous autres وقتها عمرنا 17 سنه باش نعديو الباك. قال لي اسمع اذا تنجم تاخذ بورس امشي لميلانو للبيكولو تياترو دي ميلانو le petit théâtre de Milan le théâtre de Giorgio Strehler et de Paolo Grassi. C'était deux personnages considérables. هزيت روحي ومشيت نشوف الدنيا قداش مشيت لوزاره الثقافه. هاكا عامين قبل خدينا البروميي بري دو تياتر سكولير. مازال كيف توفى سي شادي القليبي استقبلنا. الله يرحمه. استقبل مفرخه عمرنا 17 سنه. 17 سنه انا وليليا ادريس وشادي بن يونس وجماعه وهزنا لوين بعثنا لافينيون للفستيفال انترناسيونال دافينيون تاع جون فيلا وتراسينا باسبور كوليكتيف ساعه ما عندناش حتى حد ما عنده باسبور. مشينا راساتنا في مرسيليا وبالترين ومشينا لافينيون نلقاو روحنا قدام جون فيلار موريس بيجار مع روجي بلانشون انطوان بورسيي فيليني جاي قدم شو اسمه جولييت ديز اسبري كومون il s'appelle جون ميشيل غودار باش يقدم لا شينواز نتاعو. وقت الدنيا مخلوضه 168 ودنيا دنيا اخرى ما كناش نتخيلوها موجوده. وبدينا نسمع وبدينا نتكلم وبدينا نسمع للصباح ما رقدناش. احنا نسكنوا في انترنا يعمل ستاسني كيب فريدريك ميسترال ان بيل انترنا تري كونفورتابل على فرانسيز. ما نرقدوش بنات واولاد ما نرقدوش. بربي كيفاش تتفكر هالاسامي وهالتفاصيل الكل راهو دوخني تخرج لي حاجات من زمين تفكرهم. يا امال راهو ما كناش مستانسين. كنا مستانسين بحاجات موديست نتاعنا نسمعوا الاذاعه التلفزه نتاعنا نواري بلون معناها في حاله تكرك باش تشري كتاب الا ما تتعذب الا ما يهديهولك حد الى اخره. حتى في الاخر تجي الشيء اللي القليب يحلك باب قد الدنيا. وقت اللي روحنا قال اش تعلمتوا في افينيون استقبلنا. مش قال لي بعثت وفد مسرح مدرسه لا استقبلنا. اش تعلمتوا في افينيون؟ قلت له سي شيل اللي ربحنا 10 سنين مشينا عمرنا 17 و 12 سنه روحنا 28 سنه. معنا ناس معنا التوا مازالوا بالفكره نتاع افينيون هذيك معنا راهو في ولا وزير الثقافه بعد. الوغ تحكي على افكار نتاع افينيون. رجاء نتفكر بعد الثوره بشويه تلاقينا انا وياك وقعدنا نهروا ساعتين ونحلموا
وين نقول لك يا رجاء تولي شي نهار انت وزير الثقافه. قلت لي والله خممت فيها الحكايه، كان نهار نولي وزير وخرجت لي خطه. انا قاريه بوليتيك كولتوريل دونك فريمون سيتي مون دادا اي لو تيان اوسي. يا رجاء صار معناتها علاش؟ خاطر tu n'as jamais fait de politique politicienne، عمرك ما دخلت روحك، mais ton projet pour la culture en Tunisie اليوم نتفكر في الطاوله هذه كنا قاعدين وابهرتني بافكارك الخطه الكامله اللي محضرها. علاش ما دزيتش اكثر شويه باش وصلت وهديت لتونس الهديه هذه انك انت تكون وزير ثقافه؟ السياسيين يخافوا، مش يخافوا مني انا، مش انا عامل روحي هكا سيد. لا لا، يخافوا السياسيين على خاطر يسخيلوها حاجه غاليه ياسر. وقت اللي تقول لهم انا ماذا بيا نعمل كورال دونفون دون شاك فيل دو تونيزي، يلزم الوليدات الصغار يمشيوا كل نهار سبت ونهار احد يمشيوا لدار الثقافه مع بروفيسور دو ميوزيك ويتعلموا لي شون دو موند، يتعلموا بيلا تشاو، ويتعلموا امي انتونتو لو نوار دي كوربو سور لو بلان، ويتعلموا النوفيام سيمفوني نتاع بيتهوفن. راهو مش حاجه غاليه. بيانو اليابان هدت لنا بيانوات موجودين في كل بقعه، اللي تكسر واللي يمشوا عليه بساقيهم واللي يعني فتقوه من بعضه. اما الشيء موجود، الخلق اللي خلقوا الشيء القليبي كله موجود. 200 دار ثقافه موجوده تنجم تعمل فيهم كورال، une chorale d'enfants هذيك l'école de la musique dans chaque ville de Tunisie. تنجم تعمل سيني كلوب في كل بقعه. احنا خلقنا السينما التونسيه، هاو كان نجيب عياد الله يرحمه مازال يتفكرها في ماتوا والله يرحمه وينعمه، يتفكرها لتوا كيفاش كنا نتلموا كل نهار سبت في دار ثقافه بن رشيق باش نعملوا فيلم. بعد ولات 4 فيلمات في الجمعه باش الاولاد يتعلموا شكونوا غريغوري تشوكراي. قال منصف شرف الدين مازال حي ونحييه، غريغوري توكراي، غريغوري توكراي، فهمتني؟ والافلام السوفيتيه نتاع وقتها والافلام الالمانيه والافلام الفرنسويه. اون فويي غران. قلت لك من المشيه نتاع افينيون جينا عقلنا اكثر من مخنا واكثر من عمرنا. فالسياسه راهو مش سر هذا. وقت اللي تسمى يوسف الشاهد نادالي قال لي جا نتكلموا، نحب نعطيك وزاره الثقافه ونحبوا نتكلموا. قعدنا نتكلموا ساعتين، خرجت من غادي ما عادش وزير ثقافه بالطبيعه. اكبر من كل شيء. فوالا رجاء فوالا هذاك اش حبيت نعرف. دونك اتصلوا بيك وهربتهم. لامور دو لا سين توا قاعده نشوف تبارك الله تي ديرني سبيكتاكل اغيشي فيرمي درت بيهم من بلاد لبلاد. نغزر لك ما قبيله نقول لا ريسامبلانس والميميتيزم مع بورقيبه فريمون سا دوفيان دو بلوز ان بلوز امبرسيونون. شنو احكي لي طرفه ولا حاجه صارت وانت لابس بورقيبه؟ اعز حكايه نعرفها، تعرف صارت لي في المستير في بلادي. دخلت نلقى جماعه من الشباب نتاع المستير هزوني على الاعناق سيغ لوغ زيبول. دخلت انا نسلم على الناس في شو اسمه البالي دي كونغري نتاع المستير فيه 1200 بقعه، وانا نسلم على الناس هكايا بالشاشيه المجيدي والكسوه البيضاء وكل شيء. حطوني على السين وبديت نخدم في المقدمه تاع بورقيبه والسجن الاخير. نحكيو على بورقيبه في الحبس نتاعو 13 سنه، حطوا بن علي في حبس ما يخرجش ما يقابلش الناس الى اخره. عاد انا مازال كيف بديت ثم مراه صغرونه صغيره هكا شعرها فضه قصيره سويقاتها صغار، جات حطت يدياتها على الساد، جات حطت قالت لي رجعت سيدي مرحبا بك. تعرف شنو الدموع جات في عيني والله. وكا الصاله قامت بالتصفيق، والصاله شكون فيها؟ الوزراء نتاع بورقيبه القدم الكل، احمد بن صالح غادي، احمد بن صالح غادي وش اسمه المازري شقير وشكون معناها الاخرين الكل كلهم غادي، وعمك سلاح فرشي اللي كان رئيس بلديه الكل قاموا يصفقوا عليها هي مش عليا انا. سيتي ان مومون دو غراس، لو روتور دو سوفنير. مانيفيك. وقتاش باش
تعاود تلقى البوبليك والكونتاكت نتاع البوبليك. نتصور هالفتره tu en as profité sûrement كتبت وقريت وكي العاده نعرفك عمرك ما تقلق في مخك، اما توحشت العباد توحشت السين سايي tu es addict comme on dit. نقول لك اللي كنت كملت السيناريو اللي نحلم به تو مده إليستري كتاب كامل كملته اسمه تونس الزمان على تاريخ تونس، وان شاء الله نلقاو الفلوس باش نعملوه الفيلم دوكيومونتير هذايا qui va être je crois une date avec des gens très valables avec mes amis historiens على خاطر انا écrivain مانيش historien باقي نفكر الناس la différence entre les deux. Je suis un écrivain, je donne sa place à l'imaginaire, à la mythologie. L'histoire, c'est aussi de la mythologie. اللي يحكي لك العبد الشايب في السوق يحكي لك على ذكريات وقت الحرب في تونس, c'est aussi important que l'histoire faite par des historiens. صحابي الأساتذة فوزي محفوظ عز الدين بشاوش الله يذكرهم بخير وعمر المحجوبي الكبير وجماعة كلهم شاورهم عايشة بن عابد صوفي بيسيس اللي عملت une histoire de Tunisie تعشى en 600 pages en petit caractère خدمة un monument de travail. نتكلم معاهم وباش نعملوا معاهم فيلم اللي ان شاء الله يقعد في التاريخ. اما بعد هذا نرجع تعرف ثم صالة نحبها ونموت عليها في تونس عملها دالي العقبي اسمها لاغورا في المرسى فيها 100 كرسي ما اكثرش. عاد صاحبتي امينه عزوز قالت لي سي با une scène c'est un trottoir, tu fais le trottoir toi ici, c'est un petit trottoir في 6 متر على 3 متر. Eh ben c'est des moments de grâce. باش نعاود نجبد لك على الشيء القريب, il n'a jamais raté un spectacle là-bas. نمشي نعمل لو ريسي دو مصبي يكون موجود, لو ريسي دو لا تونيزي يكون موجود, نعمل اللي نعمل من غدوه يبعث لي جواب avec son écriture très fine, très élégante, une critique de ce qu'il avait vu. Je garde toutes ces lettres, je garde 6 ou 7 lettres de Shadi El-Kribi qui sont le meilleur cadeau possible. وكل مرة يقول لي خدمتي ما ضاعتش بلاش. معناها أنا قرأت وعلمتكم ما ضاعتش بلاش. الله يرحمه الله يرحمه وينعم. Les moments de grâce, donc les moments de grâce, de rencontrer le public, c'est quelque chose de magique, quelque chose de magnifique. ووليت نعرفهم بالواحد تقول عليه فرد بوبليك. خاطر يتلموا كالمية في لاغورا ولا يتلموا 1000 في المسرح البلدي ولا بعد نمشيو للبالي دي كونغري نتاع المستير ولا التياترو نتاع سوسه ولا نتاع صفاقس. سي لو ميم ايفي سور موا. سي ان اليكسير, سي ان بوم. مانيفيك. ايا ملا انا زاده جي مون بوتي بوبليك في دارك qui sont d'une fidélité ويسمعوا وكل مره يقولوا لي merci de nous donner accès à des gens comme toi, plein de sagesse et de culture. Le mot de la fin تقول لهم كان يحبوا يعرفوا أكثر على تونس, شنو هكا الحاجة اللي نجموا يبدلوها في حياتهم؟ كتاب un livre histoire de la Tunisie de حبيب العريس, كتاب أحمر مش غالي 20,000 بالعربي. أما بالعربي لحبيب والعريس مش مؤرخ كيف أنا كاتب صحافي. لحبيب والعريس عدى حياته يكتب فيه الكتاب هذاك, يلم فيهم بالحكايه حتى عملها. اخر مره شفته جاء وقتها المرسى شاف مسرحيه نتاع بورقيبه, عملت فيرسون فرانسيز, جاء وتقابلنا وقعدنا نتكلموا وبعد مشي على روحه à jamais. Il aura laissé aux Tunisiens un livre modeste احمر l'histoire de la Tunisie. بجاه ربي خذوه ومش لازم تخافوا هكا خاطر في 700 صفحه, لا حلوا وين تحب. فوالا انا مانيش قريته مي مش دو ازيد كيما نقرا في رومان هكا في بيتي كل مره نحل ونقرا حكايه هكا صغيره. سي غيس بوك شوب, بوك شوب تكمانديو يجيكم للدار, سهله العمليه. جميل ميرسي فريمون. نعرف من توا باش يقولوا لي علاش 20 دقيقه كهو كارك عملت 4 سوايع, يقولوا لي باش نولي نعمل دي سيري ونرجع للي عندهم ما يحكيو. ميرسي مون امي اللي قبلتنا بحذاك. عايش كمال, tu es pleine de grâce. عايشك ميرسي, حبك برشا. سالو تو باي باي.
ciao.